السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نكملوا ال cours ديال développement multi على الموقع www.exomaroc.com. اليوم غادي نشوفوا ال développement multi في l'infini. Alors غنشوفوا ال définition ديالها: soit f une fonction كما كتشوف من x 0 حتى l'infini plus l'infini، ولا من x 0 لا plus moins l'infini، حيت l'infini يعني plus l'infini ولا moins l'infini. بالنسبة ل plus l'infini ولا moins l'infini راه la même méthode، la même خدمة كتخدمها. راه الا عطاك l'infini بحال عطاك plus l'infini، بحال عطاك moins l'infini، صافي راه la même. Pour R admet un développement، pour ان هاد f، هاد ال fonction admet un développement limité en l'infini، alors de ordre n، si il existe la réelle C0 C tel que، يعني كتكتب على هاد la forme هادي. يعني développement limité في l'infini كتكتب على هاد la forme هادي، ماشي بحال في ال zéro، بحال في un كتكتب على شكل polynomial. هادي كما كتشوفوا كتكتب على شكل C 0 plus C 1 على x plus et cetera C 2 على x au carré et cetera حتى C n على x n plus واحد على l'infini على epsilon fois epsilon ديال واحد على x، حيث ان limite ديال ابسيلون واحد على x، حيت كيكون x كبيرة tend vers هاد x هادي tend vers plus l'infini، alors كيمشي لل zéro، صافي. Alors اشنو عندنا؟ اشنو كنا كنديرو في ال développement limité en واحد ال point، بحال قلتي en واحد ولا en جوج؟ كنحاولوا اننا نحولوها لل zéro عاد باش كنديرو ال développement limité. La même بالنسبة ل l'infini، هي l'infini، ال développement limité في l'infini ordre n كنحاولوا نحولوها ال développement limité من 0 ل n ديال f de x. اشنو تحول هنا؟ X ولات واحد على x. علاش؟ لان عندنا x يؤول الى l'infini. الا مشات واحد على x، يعني x كيؤول الى l'infini، واحد على l'infini égale zéro، يعني هذا غادي يمشي لنا ل zéro. اش كنديرو هنايا؟ اش كتسمى الطريقه؟ كتسمى le changement de variable. Le changement de variable، c'est simple. كن supposer واحد x كبيرة كتساوي واحد على x صغيرة كما كتشوفوا، حيث ان هاد x صغيرة كتمشي l'infini كما عندنا في f de x. الا مشات l'infini يعني ان x كنستنتجوها انها كتمشي لل zéro، لان واحد على l'infini، واحد على l'infini كيمشي لل zéro. داكشي علاش قلت لكم الا عطاكم plus l'infini ولا moins l'infini راه بحال بحال، لان واحد على plus l'infini égale zéro، واحد على moins l'infini égale zéro. Alors ندير واحد l'exemple بحال هاد l'exemple. قال لك en l'infini، ما قالك لا plus l'infini، قال لك en l'infini، صافي. Alors, f de x égale x au carré moins 2 على x au carré plus جوج x، développement limité en l'infini de ordre 4. Alors, c'est simple. اش غنديرو؟ اول méthode عندنا وهي le changement de variable. هذه خاصنا نحولوها ل 1.0 عاد باش كان نخدمو، في التالي كنعوضوا المسائل ديالنا. شوف راه ساهله بزاف، هي تبع معايا دقه دقه وتفهم في ساعة. Alors عندنا هذه هي ال fonction. اش نديرو؟ غنديرو اول حاجة le changement de variable. Le changement de variable. Alors غنديرو اول حاجة changement de variable. غن supposer واحد x كتساوي لنا واحد على x صغيرة كما عندنا هنايا. تقدر ترمز لهادي t ولا d ولا شي حاجه، اي حاجة كما شوف انت على حسب ال prof ديالك، صافي راه بحال بحال. Alors الا مشات هاد x صغيرة هادي، هي x عندنا هنا، x راه كتمشي l'infini، يعني ان x كبيرة لاش تمشي؟ لا عوضنا ب l'infini، واحد على l'infini égale zéro، يعني كتمشي لل zéro، c'est bien. دابا نقدروا نديرو développement limité في x كبيرة بالنسبة لل point zéro. Alors ثاني حاجة شنو كنديرو؟ كنعوضو f de x كبيره، لان حنا بغينا f de x كبيره، صافي. نعوضوها ونشوف شحال تعطينا، شحال كتساوي لنا. كتساوي لنا فيما لقينا x غنعوضوها بواحد على x، لان حنا بغينا x كبيره. هاد x كبيرة كتساوي واحد على x، غنعوضوها بواحد على x. يلاه سير، غتعطينا واحد على x au carré، ياك؟ ناقص جوج عامل على واحد على x كل au carré زائد جوج fois واحد على x، c'est bien. دابا نوحدو المقام ونشوف. Alors هنا نوحدو المقام ب x au carré. عندنا هنا واحد، واحد au carré راه واحد. هنا باش نوحدو المقام نديرو ناقص جوج x au carré. La même بالنسبة لتحت، نوحدو ب x au carré، هي جوج x، يعني واحد زائد جوج x. غتمشي x au carré مع x au carré، غتبقى لنا واحد ناقص جوج x au carré على واحد زائد جوج x. دابا يمكن نديرو développement limité. Alors لان هادي voisine، لان عندنا la fonction f en zéro، صافي، لان x كبيرة كتمشي لل zéro. Alors دابا développement limité هادي c'est simple. عندنا الفوق بعدا نديفلوبيها، لتحت عندنا مشكل. خاصنا شحال كتساوي هادي؟ كتساوي واحد ناقص جوج x au carré fois واحد على واحد زائد u. هذه هي u، حيث u avec u شحال كتساوي لنا؟ جوج x. كنعرفو ال développement limité ديال واحد على واحد زائد u شحال كيساوي، حيث ان كتبوها هنايا. هادي خاصها، قلت لكم واحد ستة les conditions خاصهم يتحفظوا، واحد ستة العلاقات عطيتهم في واحد ما عرفتش واش الدرس الثالث ولا الرابع في ال développement limité، قلت لكم خاصكم تحفظوا من هادي. Alors شحال هادي؟ واحد ناقص u، وكنبدلو الاشاره، زائد u au carré ناقص u اس 3 زائد u اس 4 et cetera، حتى نوصلو partie، حتى نوصلو l'ordre اللي قال لنا. Alors دابا حنا شنو نجيو؟ بلاصة u غنعوضو جوج x، c'est simple. بلاصة u نعوضو جوج x، صافي. يعني شحال تساوي لنا هنا؟ نكتبو هنا واحد، نمحيوها ونعوضو بلاصة u. عوض، عندنا واحد ناقص u. u شكون هي؟ هي جوج x. هنا عاوتاني زائد اش؟ u au carré هي 4 x au carré، ناقص u اس 3 يعني هي 8 x اس 3 et cetera، زائد 8 x اس 3 هنا. Alors نزيدو زائد، هتكون زائد اللي عندنا ناقص زائد u اس 4، يعني هنا x اس 4. شحال هي جوج اس 4؟ هي 16، 16 زائد le reste ديالنا ما نساويش، صافي. دابا اش نديرو؟ دابا درنا développement limité ديال u، اش غنديرو دابا؟ غادي نحاولو، الحمد لله، غنحاولو نضربوه في واحد على جوج باش تعطينا développement limité ديال هادي. يعني عندنا f ديال x كبيرة شحال كتساوي؟ كتساوي واحد ناقص جوج x au carré fois هادشي اللي عندنا هنايا، fois واحد ناقص جوج x زائد ربعة x au carré ناقص تمنية x أس trois 16 x أس quatre زائد zéro deux x أس quatre. Alors اش غنديرو دابا؟ غادي نضربو واحد في هادشي، غادي يعطينا هادشي كامل. شحال كتساوي واحد في هادشي؟ يعطيك واحد ناقص جوج x زائد ربعة x au carré ناقص تمنية x أس trois زائد 16 x أس quatre، بلا ما نضربو le reste خليه التالي. غتعطينا هنا ناقص جوج x au carré، هادي في هادي تعطيك ناقص زائد، عفوا، ربعة x أس trois، هادي في هادي تعطيك ناقص أس trois، وهنا أس quatre نكتبوها لأن قلنا حد أس quatre ديال ربعة في جوج شحال؟ تمنية. نشوفو هنا عاوتاني، هادي في هادي ما يمكنش لأن عطاتنا أس cinq، أس six et cetera. غنديرو le reste ديالنا، هادشي راه قريناه ملي كنعاودو، صافي. عندنا واحد، نكتبو نشوفو الحساب، واحد ما عندناش nombre réel اللي x tend، عندنا ناقص جوج x au carré، عندنا واحد هنا، وهي شحال كتساوي ربعة ناقص جوج؟ وهي جوج، زائد جوج x au carré، x أس quatre هانتا ها هي، يعني ناقص ربعة x أس trois. نشوفو x أس quatre هي زائد تمنية x أس quatre، شحال زائد le reste ديالنا zéro deux x أس quatre. C'est bien ديال f de x. x كبيرة، x كبيرة شحال قلنا كتساوي؟ x كبيرة قلنا كتساوي واحد على x، يعني كتساوي واحد على x. ولكن حنا اش بغينا؟ بغينا f de x، فهمتي؟ بغينا développement limité ديال f de x، يعني ان f de x شحال كتساوي؟ يعني المقلوب ديالها، يعني بحال عوضتي x بواحد على x، صافي، بحال قلبتيهم. يعني x فيما لقيتو نعوضوه نقلبوه، يعني غادي يولي واحد على x. C'est simple، انت واحد ناقص جوج على x، فيما لقيتي x قلبو، زائد جوج على x au carré ناقص ربعة على x أس quatre زائد تمنية على x أس quatre، أس trois هنا وهنا أس quatre زائد zéro. حتى le reste حتى هو قلبو، راه كاين شي وحدين ما كيقلبوش وكيحسب لهم ال prof كلشي غلط. Alors احنا حسبنا ال développement limité ديالنا، c'est simple في l'infini. نفس ال méthode بالنسبة للتمارين الاخرين كتخدم، condition وحده اللي كتخدم. بغيتو نزيد لكم شي méthode نزيدها لكم، c'est نزيدو شي طريقه اخرى نزيدوها، c'est نمحيو هادي، ندير شي exemple اخر، نخليو هاد développement zéro كذا، هادشي نفس ال méthode غنخدموها باش تعرفوا نفس ال méthode هنا غادي نخدموها. نبدلو les fonctions هنايا، ordre غنبدلوها، نديرو شي حاجة بسيطه، صافي fini. Alors حنا نديرو R ordre deux، صافي حددوه، صافي باش ما نطولوش. Ordre deux، نديرو شي بحال هكا جدر، نديرو جدر ديال x عامل على بحال x ناقص واحد، صافي هذه كيلقاو فيها الدراري مشكل. Alors عندنا هذه هي ال développement limité en l'infini. اول حاجة كنحولوها ل zéro، راه هادشي عارفينو، يعني خاصنا نحسبو f de X كبيرة شحال كتساوي؟ واحد على x، يعني كتساوي واحد على x عامل على واحد على x ناقص واحد، والجدر ما نساويش شحال كيساوي، يعني نوحدو المقام لتحت، شحال غادي يعطينا؟ x غتعطينا لتحت x وهنا ناقص x، غتمشي x مع x، غتبقى هنا كتساوي جدر ديال واحد على واحد ناقص x، صافي. Alors اش غنديرو هنايا باش نحسبو ال développement limité ديالها؟ شحال كيساوي هذا؟ هذا كيساوي واحد على واحد ناقص x الكل أس واحد على جوج، صافي. شحال كيساوي؟ كيساوي واحد ناقص x الكل على ناقص واحد على جوج. هادشي راه بسيط، الجدر واحد على جوج قلبناهم ل moins، c'est simple لان عندنا الفوق واحد، صافي. Alors اشنو كيقولنا؟ اش كتقولنا العلاقه؟ كتقول لك ان واحد ناقص x اس الفا شحال تساوي؟ غتساوي لنا واحد ناقص، خاص تكون حافظ هادشي، alpha x زائد الفا على الفا ناقص واحد et cetera، وانت ماشي على deux x هنا x au carré، صافي. Alors نشوفو نطبقوها على هنايا، يعني ان عندنا واحد ناقص x اس واحد على ناقص واحد على جوج، فيما لقينا الفا نعوضوها بناقص واحد على جوج، يعني تعطينا واحد، غتعطينا هنا زائد لان عندنا ناقص x على جوج، x على جوج هنا زائد ولا ناقص؟ هنا شنو عندنا؟ عندنا الفا، يعني الفا في الفا تعطيك زائد واحد على جوج، واحد على جوج زائد هنايا تعطيك هي تلاتة، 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 تلاتة على ربعة، ربعة، ربعة في جوج هي تمنية، يعني تلاتة على تمنية. شوف تلاتة على تمنية، يعني تلاتة على تمنية x أس، عاود حسبوها نتوما، c'est simple، على zéro deux x au carré. Alors حنا حسبنا développement limité، واش سالينا هنا؟ لا، خاصنا نحسبو f de x صغيره، ولكن حنا عندنا x كبيره، وعندنا x كبيرة كتساوي واحد على x، ياك؟ x كبيره، يعني عندنا x كتساوي واحد، يعني نقلبهم باش تولي، يعني فيما لقينا x قلبها، واحد زائد واحد على جوج x ناقص تلاتة على تمنية x au carré زائد le reste ديالنا، ما تكتبليش، كتب لي واحد على x au carré، قلبو حتى هو، c'est simple، ها هو ordre deux. Alors نتمنى انكم فهمتوا هاد la partie، نتمنى انا c'est simple في l'infini، ما تضحشوش الا عطاكم في l'infini. المهم الا عطاكم ال prof في l'infini ولا شي حاجه، عطاك plus l'infini ولا moins l'infini، راه l'infini راه بحال بحال، la même méthode، كلشي بحال. لان علاش؟ لان واحد على l'infini égale zéro، plus l'infini ولا moins l'infini كيساوي لنا ديما zéro. نتمنى لكم حظ موفق في الدراسة ديالكم، نتمنى لكم تدعمونا ب les likes، ونتلاقاو في الدرس الجديد ان شاء الله بالنسبة développement limité.